السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعد، فإنها عكاظ، وما أدراكم ما عكاظ، تأريخا وفكرا وإبداعا وشموخا وعزة، نعيشها اليوم في دورتها التاسعة بعد أن أحياها أمير قدير، شاعر مبدع من الله عليه بقدرات عدة ومواهب تترى وإبداعات شتى، فهو الشاعر والفنان والمفكر والسياسي والفيلسوف. إنه صاحب السمو الملكي الأمير خالد الفيصل، مستشار خادم الحرمين الشريفين وأمير منطقة مكة المكرمة، الذي كانت سوق عكاظ الجديدة واحدة من بنات أفكاره، وها هي اليوم شابة يافعة ملء السمع والبصر، تملأ شهرتها الآفاق شرقا وغربا وشمالا وجنوبا، بعد أن تضافرت الجهود بقيادة سموه ومباركة وتوجيه القيادة الرشيدة، مع جهود رجال مخلصين في مقدمتهم سعادة الدكتور سعد بن محمد مارق مستشار سموه وأمين اللجنة الإشرافية لسوق عكاظ، وسعادة الأستاذ الدكتور جريدي سليم المنصوري أمين سوق عكاظ وكيل جامعة الطائف للإبداع والتنمية، إضافة إلى تعاون جهات أخرى كثيرة وفقهم الله جميعا وسدد خطاهم. ولعل أبرز فعاليات هذه السوق الحرة العامرة النشاط المنبري الذي لا ينضوي كله تحت عباءة الشعر ونقده وتحليله، بل ينطلق إلى آفاق أرحب تشمل الاقتصاد والسياسة والفكر وسوى ذلك. ومن الفعاليات المهمة لعكاظ هذه الندوة المباركة التي تقدم في هذه الأصبوحة الجميلة، ويشارك فيها نخبة من أدباء ومفكري العالم العربي، ليتحدث كل منهم عن تجربته في صناعة الكتابة. وهل الحياة كلها بجوانبها كافة إلا تجارب تلو تجارب؟ فالأجيال المتعاقبة يفيد كل منها من تجارب من سبقوه ويبني عليها ويزيد، حتى تكون هذا الإرث الإنساني الهائل عبر آلاف السنين. ولولا الإفادة من التجارب السابقة للزم الإنسان في كل عهد أن يكتشف النار من جديد وأن يتعلم الزراعة من جديد. يسعدنا أن يكون معنا اليوم علمان من أعلام الفكر والأدب في عالمنا العربي، بعد أن تعذر وصول علم ثالث لسبب صحي، هو الدكتور حافظ مبروك. حافظ مبروك معنا. الأستاذ أمير تاج السر هو الذي لم يستطع الحضور لسبب صحي، ومعنا الدكتور حافظ مبروك، ومعنا الأستاذ فهد سليمان الخليوي. ولعلنا نبدأ مع الأستاذ فهد الخليوي، وهو قاص عربي سعودي معروف، ولد في محافظة الرس بالقصيم عام 1946 للميلاد، انتقل لمدينة جدة للعمل في وزارة البرق والبريد والهاتف، بدأت تجربته الكتابية في منتصف السبعينيات من القرن الماضي، عمل لأكثر من 20 عاما في الصحافة الأدبية، أشرف على القسم الثقافي في مجلة اقرأ لعدة سنوات، ومن إصداراته رياح وأجراس، وهي مجموعة قصصية صدرت عام 2008 للميلاد، ومساء مختلف صدر عام 2011 للميلاد. وشارك سعادته في العديد من الملتقيات والندوات داخل المملكة وخارجها، ونشر العديد من القصص والمقالات الأدبية في مختلف الصحف العربية. نتيح الفرصة للأستاذ فهد الخليوي ليحدثنا عن تجربته الأدبية وجهوده في الأدب والفكر بشكل عام في حدود 25 دقيقة، ونعطي للمتحدث الآخر 25 دقيقة كذلك، ليكون لدينا متسع من الوقت للمناقشة والمداخلات. تفضل أستاذ فهد. شكرا. إن الحديث عن الإبداع الأدبي بكل أجناسه
هو حديث عن الذات، ذلك حين نتفق على أن الإبداع قبس من لحظة عصيبة انفردت بالذات المبدعة وتفاعلت معها في ظرف معين أنتج لنا النص الأدبي من جهة، ومن جهة أخرى لن يحتفظ هذا المنتج بأدبيته إلا بيد تعي ميلاد سياقاته وحيثيات انفتاحه وتأويله. تبلغ القراءة ذروة الأثر الفني وغايات الخلود عند انتظامها في دورة الإبداع الشهيرة: المبدع، النص، المتلقي. لذا فإن قيم النصوص تخلد في تاريخ الفنون حينما نتتبع جذور حروفها في كل اتجاه. على المستوى الشخصي لا أزعم أني أملك تجربة وحيدة واضحة المعاني، لأن ميدان الإبداع لا يشبه ميادين السباق التي عادة ما تكون على شكل مضمار تبتدي من نقطة وتنتهي إليها، وإنما هي عوالم تنشط مع المغايرة والارتياد ولا تستسلم للاصطياد بحالة واحدة. تجربتي في كتابة القصة القصيرة بدأت منتصف السبعينيات الميلادية، وهي المرحلة الزمنية التي شهدت حضور القصة القصيرة كفن أدبي تجاوز سذاجة الحكاية المسرودة بغرض التسلية إلى صياغة تلك الحكاية وتصبح قصة ذات تقنيات فنية عالية ودلالات إنسانية وتاريخية رحبة. تشكلت تجربتي ضمن تجارب العديد من كتاب القصة في تلك المرحلة. كنا مجموعة حالمة من المتمردين على جمود الواقع الأدبي. كان عبد العزيز مشري، سليمان سندي، عبد الله السالمي، جبير الريحاني، يا الله حميد، محمد العلوان، عبد الله بخشوين، حسين علي حسين، عبد الله العقازي، محمد الشطحة، عبد الله محرز وغيره. مرحليا جاء جيلنا بعد رواد القصة من أمثال الكبار أحمد السباعي، إبراهيم الناصر، وعصام خوقير وغيرهم ممن أشرعوا نوافذ السرد في أوائل الستينيات. ظل الخواء يلف الساحة الأدبية المحلية لدرجة الانقطاع وعدم التواصل مع الإبداع العربي والعالمي، وكانت الساحة الأدبية المحلية الراكدة تحاصرها رياح التجديد في مجال السرد من كل فضاءات العالم، وتمطر علينا بأسماء كبيرة كنجيب محفوظ وعبد الرحمن المنير ويوسف إدريس وزكريا تامر وحيدر حيدر وحنا مينا وغيرهم من الأسماء المشرقة في تاريخ الإبداع العربي الحديث. كان المبدع يتكبد عناء السفر ليجلب ما يأنس به عند عودته، وهو يخبئ في قاع حقيبته خوفا من سلطة الرقيب ما تيسر من إبداعات شيخوف ودوستويفسكي وهيمنغواي وكامل وكافكا وموسان وماركيز وغيرهم من كبار المبدعين في العالم المعاصر. كنت أقرأ لهؤلاء ولغيرهم بشغف،
مستعيرا بعض مؤلفاتهم من الأصدقاء أو من خلال سفري إلى القاهرة أو إلى دمشق، أو من خلال سفري إلى القاهرة وإلى دمشق، حيث كنت أخصص معظم وقت إجازتي لقراءة ما أستطيع من تلك الكتب، ثم أعمد بترك بعضها في غرفة الفندق لعلم أن الرقيب عند عودتي سيصادرها بكف بارده، كما حدث لي لتجارب سابقة مع سلطة الرقابة. لقد واجه جيلنا بداية السبعينيات الميلادية بكل تنوعه الفكري والثقافي والإبداعي فكراً أحادياً ذو نزعة إقصائية تبنته فئة مهيمنة دينياً وقفت ضد حركة الفكر التنويري الطامح للتغيير الإيجابي من خلال مواكبة تطورات العصر الذي نعيش فيه. كانت تلك الفئة تسيطر سيطرة كاملة على المؤسسات الثقافية وقنوات الإعلام المحلية، ما أدى إلى الحد من طموحات التنويريين، بل والتشكيك في نواياهم الوطنية وإعاقة طباعة أعمالهم وتضييق هامش الحرية للتعبير عن آرائهم وتطلعاتهم لمستقبل الأفضل. لم يكن همي في تلك المرحلة أن أصبح كاتب قصة قصيرة فحسب أو أصدر كماً من المؤلفات الأدبية، كان جل اهتمامي هو نشر وتفعيل ما يتصل بالإبداع الجديد المخالف لما هو سائد وراكد في الساحة الثقافية المحلية، كما كنت مهتماً بكتابة الزاوية الصحفية وإجراءات الحوارات الأدبية التي تصب جميعها في دائرة الهم الثقافي. وقد تحقق لي بعض ذلك عبر صفحات الملحق الثقافي في مجلة اقرأ الذي كنت أشرف على تحريره. كنت مهتما كمحرر ثقافي بنشر أطياف مختارة من النماذج الطليعية للإبداع المحلي والعربي والعالمي، بأمل تحريك ساحتنا الثقافية من ركودها وانقطاعها عن الاتصال والتفاعل مع الإبداعات العربية والعالمية التي سبقتنا تجربة وزمن. وكنت في تلك الفترة منتصف السبعينيات، وكانت في تلك الفترة منتصف السبعينيات تصدر ملاحق ثقافية جادة ذات توجهات حداثية متوهجة في كل من جريدة الرياض والجزيرة واليوم وعكاظ والمدينة. وكان للناقدين شاكر النابلسي ومحمد الشنطي دورا كبيرا وموفقا في مواكبتهما النقدية للحراك الثقافي والأدبي المحلي، بحيث أصبحت مؤلفاتهم في هذا المجال تعد من أهم المراجع لدارس الأدب الحديث في المملكة. إن مرحلة السبعينيات هي من أهم المراحل الثقافية التنويرية في تاريخ بلادنا، وهي المرحلة المضيئة التي طرحت على ساحتها الكثير من القضايا الفكرية والاجتماعية والأدبية والفنية المعاصرة. وكانت الصحافة الأدبية في تلك المرحلة مهتمة بتسليط الأضواء على قضايا المسرح والسينما وكل الوسائل التعبيرية العصرية من سرد وشعر وفن تشكيل. وأذكر أنه كانت لدينا في جدة بحارة المضروب وحارة الشام صالات عرض سينمائية بدائية، وهي عبارة عن
عن أحواش كبيرة تعرض بداخلها أهم الأفلام المصرية، ويحضر لمشاهدتها الكثير من أهالي جدة. وقد أغلقت تلك الدور المتواضعة وأغلقت معها كل منافذ التغيير والتنوير جراء هيمنة المتشددين ورؤيتهم القاتلة لمظاهر الحياة العصرية وإصرارهم على شل حركة الفكر والإبداع وزجها في دوائر العزلة والانطواء بعيداً عن دورة التاريخ والحضارة الإنسانية الحديثة. توقفت في تلك الفترة عن كتابة القصة وعن غيرها من الكتابات في الصحافة المحلية لسنوات طويلة، إلى أن أقنعني صديقي القاص سعود الجراد بطباعة مجموعة القصصية الأولى التي جمع بجهده نصوصها وأطلعني عليها، وصدرت عن النادي الأدبي بحائل عام 2008 بعنوان رياح وأجراس، وقد حظيت باهتمام نقدي مشجع احتزني لإنتاج مجموعة القصصية الثانية. وأثناء البحث في أرشيف مكتبتي لإعادة نصوص مجموعة الجديدة وجدت ملفاً يضم أكثر من 60 قصة قصيرة تكفي لإصدار 3 مجموعات قصصية دفعة واحدة، وكان بعضها يمثل بداية تجربتي التي لم أقتنع بمستوى نضجها. اقتنعت وأنا أنتقي نصوص مجموعة القصصية الثانية التي صدرت عام 2011 عن النادي الأدبي بالرياض بأنه ليس كل ما يكتبه الكاتب في شتات الصحف جدير لينشره بين دفتي كتاب، كما أن غزارة الإنتاج بمعيارها الكمي لا تشكل عندي هاجساً مؤلفاً، مع إيماني بأن وزارة الإنتاج تبقى مهمة ومفيدة إذا كان المنتج الأدبي أو المعرفي نوعياً وليس مجرد كم تراكمي يعلوه الغبار وتزدحم به أرفف المكتبات. والسلام عليكم. أشكر القاصة الأستاذ فهد سليمان الخليوي على هذا الطرح الصريح، ولا شك في أن بعض ما طرحه سيثير بعض التساؤلات أو قد يتفق معه من الجمهور من يتفق وقد يختلف معه من يختلف. وقد تحدث عن فترة مهمة في الأدب والفكر السعودي منتصف السبعينيات الميلادية، التسعينيات الهجرية الماضية، الذي امتد في ظني إلى منتصف الثمانينيات الميلادية، وهي الفترة التي عشتها بطولها وعرضها. وكانت هنالك الحقيقة يعني مظاهر إثراء الساحة الأدبية في مناظرات تحول بعضها إلى مشادات بين أصحاب الفكر الحدثي ومن تحمسوا للتراث والأصالة في ذلك الوقت، وهذا ليس عيبا في حد ذاته. فبمثل هذا التنوع الفكري يمكن أن تثرى الساحة الأدبية، ولدينا مجموعة من الزملاء الكرام الذين يحضرون معنا هنا ومجموعة من الزميلات الفاضلات الذين قد يكون بعضهم عاش تلك الفترة، وإن كان الحقيقة بعض ما طرحه أخي الأستاذ الذي تربطه به علاقة المودة والمحبة يعني قابل للنقاش، لأن الفترة التي تحدث عنها إذا ذهبنا إلى ما قاله من أن هنالك ما يشبه المصادمة في ذلك الوقت للفكر الحداثي الذي وصفه بأنه فكر متنور،
وذكر في الوقت نفسه أن ملاحق أدبية كثيرة كانت في ذلك الوقت وكلها تتسم بالسمة الحداثية. فلو كانت المصادرة بالشكل الذي سمعته قبل قليل لما استطاعت هذه الملاحق الحداثية في مجموعة من الصحف التي ذكر منها الرياض والجزيرة وعكاظ وسواها أن تبرز كما برزت في ذلك الوقت. ولعل ذلك التوجه أيضا كان سائدا في النوادي الأدبية كما يعرف كثير من الحضور اليوم. فنستطيع أن نقول إن تلك الفترة كانت فترة ثرية، لأن كان هناك اختلافا كبيرا، كان هناك اختلاف كبير بين أصحاب الفكر الأدبي في ذلك الوقت. وربما الفريق الثاني الذي ناقش فكر الحداثة وأنا واحد منهم لا يحسب بالضرورة على التيار الديني المتشدد يعني، وإنما قد يكون اختلاف في الرأي لا أكثر ولا أقل. وصدرت كتب كثيرة في ذلك الوقت تناقش هذا الموضوع، ويعني أعتقد أنها ظاهرة صحية، وإن كان تيار الحداثة كما تعرفون قد انحسر كثيرا من بعد ذلك، ليس بسبب أن هذا الفكر يصادر، ولكن الحداثة مرحلة انتهت وأتت مرحلة أخرى ما بعد الحداثة، ووصلنا إلى مراحل مختلفة كالعولمة وغيرها. ولكن يعني كما قلنا اختلاف وجهة النظر لا تعني أبدا مصادرة الرأي الآخر ولا عدم إتاحة الفرصة له، إلا إن كان الأمر يمس الثوابت الدينية والاجتماعية التي نعيشها في هذا البلد. فتجربة الأستاذ فهد الحقيقة جديرة بالاهتمام، ويعني الحقيقة أنه قال يهتم بنتاجه الأدبي، أنا أعرف هذا تمام المعرفة، وأطلب منه يعني بإلحاح أن لا يتوقف عن إصدار هذه المجموعات القصصية التي تمثل توجها معينا نحترمه ونقدره في أدبنا السعودي، ونسأل الله أن يمد في عمره وأن يسعفه إن شاء الله لإصدار المزيد من القصص. أفضل أن وصلتني بعض الأسماء وبعض طلبات المداخلة، أفضل أن أؤجلها إلى نهاية الندوة بعد أن يحدثنا المتحدث المبدع الآخر، ولدي بعض أعماله وهي كثيرة ما شاء الله. الاسم الذي وجدته في مطوية عكاظ هو حافظ مبروك ضيف الله، وما أراه هنا على بعض أعماله هو حافظ محفوظ، نسأل الله أن يحفظه إن شاء الله. وهو شاعر وأديب تونسي له إصدارات شعرية ونثرية كثيرة، لعلي أكتفي بها تعريفا به. فمن مجموعاته الشعرية قلق الذي صدر عن دار النورس بتونس عام 1989 للميلاد، وقصائد النمل هكذا عن دار الفنون بتونس عام 1994 للميلاد، والخزاف إذا كنت قد قرأتها بالشكل الصحيح عن دار سوتيبا بتونس عام 1999 للميلاد، والأبدية في لحظة عن دار الأطلسية بتونس عام 2004 للميلاد، وفراشة يوسف عن دار الأطلسية كذلك عام 2010. أما أعماله النثرية فمن القصص التي أصدرها مجموعة قصصية عنوانها سيرة رجل عاش يومين عن دار بيدبة بتونس عام 1995، وارتباك الحواس وهي رواية صدرت عن دار سحر بتونس عام 1996 للميلاد، وغزال الأندلس مجموعة قصصية كذلك عن دار الأطلسية عام 2001، ومكعب الحكمة رواية صدرت عن دار المدينة للنشر بتونس عام 2003، وسوى ذلك من الإصدارات النثرية. ضيفنا الكريم اليوم يعني جمع
المجد من طرفي الشارع والنثر، ومبدع عربي معروف. نطلب منه أن يحدثنا كذلك عن تجربته الفكرية والأدبية في حدود 25 دقيقة. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صباح الخير. أنا سأحدثكم لم تتوفر السيرة الذاتية لي لدى الدكتور حتى يقدمني تقديم العلمي الصحيح، ولم أحضر ورقة شهادة لأنه لم يطلب مني أن أعدها، فالعفو كل العفو. تقابل إن شاء الله. إن شاء الله. في الحقيقة سأحدثكم عن قرية صغيرة وجدت منذ الرومان، اسمها سلقطة، تجدونها بالأحرف الرومانية سلكتا. هذه القرية موجودة على ساحل البحر الأبيض المتوسط شرقي البلاد التونسية، على بعد 240 كيلومتر عن العاصمة التونسية. هذه القرية هي مسقط رأسي. ولدت فيها سنة 65 و900 وألف. هذه القرية كانت مدينة كبيرة زمن الرومان، كبيرة بحيث يمكن أن نسميها ولاية على كامل الجهة الشرقية. تدل على ذلك الآثار التي توجد بها الآن والمتحفها الخاص. إلى جانب ذلك كان بها ما يمكن أن أطلق عليه جسرا صغيرا يقود منها إلى مدينة الجمر، وهي تشبه العاصمة الاقتصادية للدولة الرومانية آنذاك، وكانت تنقل إلى الجمر التي تبعد عن الساحل قرابة 30 كيلومتر عبر ممر تحت أرضي. الأسماك من شاطئنا إلى الجمر، فتصل إلى الجمر وهي ما تزال حية. هذا ما يميز هذه القرية الصغيرة التي هي قرية. حينما بلغت السنة الخامسة من عمري أدخلني جدي رحمه الله إلى المسجد، وكنا ندرس نحفظ فيه القرآن ونتدارسه مع شيخ اسمه محمد أحمد الباي رحمه الله. كان جدي كلما حفظت سورة قرآنية أتممتها في يومين أو ثلاثة أيام يعطيني مقابل ذلك بعض الأموال، بعض البقشيش، وكان يشجعني ويدعوني أن أقرأ تلك السورة أمام أصحابه، وهو يفتخر بي فأنا الابن الأكبر لابنته الكبرى، وكان له من الأبناء 12 ابن، 6 فتيات و6 أولاد، وكانت أمي هي الكبرى، فكان فخورا بي لأني الولد البكر الأول. كان أبي مهاجرا. أنا لا أذكر من طفولتي وجه أبي، كان دائما مهاجرا في فرنسا، لذلك اعتنى بي جدي بدلا عنه. وكان جدي يطلب مني أن أكتب هذه الصور، وأن أكتب أيضا السير النبوية المتوفرة آنذاك، أنسخها
على أوراق بيضاء وأقدمها له فيضاعف فيما كان يعطيه لي من أموال وأحيانا من ثمار البرتقالات الصفراء الصغيرة من الحقل القريب. حينما بلغت السنة الثانية من عمري عاد أبي من فرنسا بعد 5 سنوات قضاها في المعجم، ولكنها عودة لن تدوم أكثر من أسبوع. هكذا يعود أسبوعا ثم يغيب سنة أو سنتين في فرنسا ثم يعود أسبوعا وهكذا. كل المهاجرين التونسيين يفعلون ذلك ومنهم والدي. كان أبي شغوفا باللغة الفرنسية وكان يحب آدابها وأدبائها، لذلك كان يأتيني من فرنسا حينما بدأت أكبر بعض الشيء بكتب لفيكتور هيكو، لسارتر، لروبير ميزي. كل هؤلاء عرفتهم وأنا طفل، وكنت أيضا أريد إرضاءه فأنقل على ورق هذه الكتب وأنسخها كما أنسخ القرآن الكريم والأحاديث النبوية والسيرة إلى غير ذلك، لأحظى برضا والدي لأنه كان يأتيني من فرنسا بهدايا، فأثناء غيبته أنسخ كتبا بالفرنسية فنسخت كتبا عديدة ما تزال إلى اليوم في بيتنا القديم في قرية سلقطة أو سورسيا. فإذا كنت أحاول أن أرضي جدي بالتمكن من القرآن الكريم وسيرة الرسول عليه الصلاة والسلام وكل الآداب العربية، في تلك الفترة قرأت روايات عديدة، وأيضا كنت أحاول أن أرضي أبي بأن أنسخ الكتب الفرنسية وأحفظ منها الشيء الكثير. حفظت أشعار فيكتور هيغو وأنا في 10 من عمري وكتبتها مرات عديدة وكنت أحضرها في أوراق بيضاء حتى يعود أبي فيفرح ويرضى. إذا كنت أرضي من جهة اللغة العربية ومن الجهة الأخرى كنت أحاول أن أرضي أبي من الجهة الأخرى. حاولت أن أرضي الاثنين، في الحقيقة لم أرضي لا هذا ولا ذاك لأني لم أفلح في أن أكون فرنسيا ولم أفلح في أن أكون شيخا كما كان جدي. كنت تلميذا عاديا ولكني أنسخ. إذا يمكن أن أقول أن طفولتي كانت طفولة النسخ. كنت أحلم نفسي وأذكر هذا جيدا وذكرتني به خالتي الصغرى كانت تدرس في نفس القسم الذي أدرس فيه أنا في المدرسة الابتدائية. أدرس أنا وخالتي في نفس القسم وفي نفس المدرسة. قالت لي كنت لا تلعب، وحينما أحفر في ذاكرتي لا أتذكر أني كنت ألعب. أتذكر طفلا ذاك الطفل يطلع إلي الآن وهو يمسك بقلم أو بتلك الدوات كان من ريشة أكتب في غرفة جدتي رحمها الله حية جالسا أكتب. فوالدتي لا تبحث عني في الشارع أو في الحي، إنما تذهب إلى بيت جدتي فتجدني أكتب. أنا أتذكر طفولتي هي طفولة النسخ. وتواصل هذا الأمر، حرمت من اللعب. لذلك أنا الآن أدمن اللعب مع أولادي، فأجري معهم وأمسك اللعب وأحدثهم حديث البله وحديث الجنون، فتتعجب من تصرف زوجتي وتقول أحيانا سرا لعائلتها هذا الرجل
أشك في أن مدارك اللحم هذا لأني أدمن الضحك وأدمن اللعب مع أطفالي، وإلى الآن هذا سلوكي. فكل كأني لي ثأر من طفولتي التي حرمت فيها من اللعب. هذا وانتهت المرحلة الابتدائية. المرحلة الثانوية درستها في مدينة سوسة، وهي مدينة كبرى. كان لابد أن أسافر إلى سوسة، وهي تبعد تقريبا 60 كيلومتر على قريتي الصغيرة، وابتعدت عن عائلتي وكنت وحدي. وكان لنا ما يسمى بالمرقد، فأغلب الأوقات كنت جالسا إلى مكتبي في المرقد، أو جالسا إلى مكتبي في المعهد أقرأ وأيضا أنسخ، لأن أصبحت عادة لي. فكنت أنسخ كل الدروس وأحفظ كل الدروس. هذه الملل، لأني في البداية في التعليم الابتدائي أنا اسمي حافظ. عائلتنا معروفة مشهورة بعائلة محفوظ. فالمعلم الذي يضرب التلاميذ ضربتين بالعصا كان يعطيني 4 ضربات، يقول لي: اسمك حافظ ولقبك وأنت ابن محفوظ ولا تحفظ. فكنت أعاني من هذا الأمر فعلا. إذن في الثانوية كنت تلميذا جيدا جدا، حتى أن الأساتذة كانوا يحبونني ويدللونني بعض الشيء. وسنة 1984 حصلت على ما يسمى البكالوريا أداء، وتحصلت على المعدل المرتفع الحمد لله بتوفيق من الله سبحانه وتعالى. حصلت على المعدل المرتفع وكنت الأول في الفلسفة على مستوى الجمهورية التونسية. ومن أشرف على توزيع الجوائز المرحوم الزعيم الرئيس الحبيب بورقيبة، ومعه رئيس مجلس النواب القديم السابق المقدم، وهما رجلان حدثيان شجع التربية والتعليم في تونس تشجيعا كبيرا. هذا سنة 1984. كان بورقيبة جالسا وكنا نمر واحدا إثر الآخر، وهو يقدم، ليس هو أحد معاونيه، يقدم لنا الجائزة، وبورقيبة يكتفي بأن ينظر إليك وقد يقول كلمة وقد يبخل بها. حينما وصلت أمامه نظرت إلى عينه، كانتا زرقاوين، زرقة لم أرى مثيلا لها. نظرت إليه فخفت وارتعشت من رأسي إلى أخمص قدمي. قال السابق المقدم هو رئيس مجلس النواب، قال لي بلغة فرنسية: لو بتي فيلوزوف. أعلن مدير المعهد أني صاحب أحسن معدل في الفلسفة على ميثاق الجمهورية. فقال السابق المقدم: لو بتي فيلوزوف، الفيلسوف الصغير. بورقيبة انتبه، قال لي شكرا لك، ستكون مثل جان بول سارتر. جان بول سارتر هذا الفيلسوف الفرنسي العظيم. كيف سأكون أنا ابن هذه القرية الجرداء، هذه القرية التي كانت أمي تقول إن قريتنا تنبت مع القمح والشعير الموسيقى والشعر. أمي كانت حكاءة تروي لنا القصص وتروي حتى لجيراننا أهل الحكايات. كانت تقول إن قريتنا تنبت
الأغاني والشعر والحكايات مثلما تنبت القمح والشعير والزيتون. قلت في نفسي كيف سأكون مثل جان بول سارتر؟ أنا أعرفه من الكتب التي كان يأتيني بها والدي من فرنسا، ومن خلال المعهد كنا ندرس الوجودية محورا في دروس الفلسفة، وكان سارتر أحد أهم رواد المذهب الفلسفي. قلت كيف سأكون مثل جان بول سارتر؟ وبقي ذاك السؤال يلح علي سنوات. بعد البكالوريا لم يكن لوالدي المال الكافي لأكمل دراستي. قال لي الأحسن أن تذهب أن تكون معلما فيصبح لك راتبا وتساعدني يدي. فوافقت وشرعت في تدريس الأطفال في المدارس الابتدائية، ولكن في قلبي كانت هناك حرقة لعدم مواصلة تعليم العالم، ودرست 5 سنوات كاملة. كان لي آنذاك خال في فرنسا، قال لي لماذا لا تأتي إلى فرنسا وتكمل دراستك هنا؟ بعد أن سمع التبرم من وضعيتي، فقلت يا ريت، وسافرت إلى فرنسا ودرست علوم التربية، يعني كنت أدرس، كنت هذا مجال جديد، وأكملت دراستي هناك. ثم عدت إلى تونس كأستاذ اللغة العربية، وفي نفس الوقت مفتش أو تسمونه أنتم مشرف تربوي يبدو لي، نعم، للغة العربية. وفي هذه الأثناء كنت أكتب الشعر فقط لا غير. إلى حدود سنة 1990 كنت أكتب الشعر فقط، وكنت أقلد القصائد العربية القديمة، أقلد المتنبي وأقلد طائفة شاعر والبحتري، ثم أصبحت أقلد محمود درويش، نزار قباني، إلى البياتي، إلى غير ذلك. وتكون لي آنذاك تكونت في داخلي رغبة كبيرة في أن أكون كاتبا فقط. أكون سارتر أو لا أكون، هذا لا يغلط. الكتاب الذي سندور به المطابع هذه الأيام في تونس وفي بريطانيا في نفس الوقت بلغتين مختلفتين، اسمه وصايا سارتر. وصايا سارتر هو الكتاب رقم 22 في رصيدي، وفي هذا الكتاب فيه نصوص فقط، نصوص شبه قصصية تحكي عن الرغبة في الكتاب. منذ البداية أكتب في الصفحة 5: أنا لا أفعل شيئا إلا مدحك أيتها السيدة بين قوسين الكتاب. إذن سلمني الرئيس عليه رحمة الله جائزة الفلسفة. منذ ذاك الحين بدأت أنسخ كتب الفلسفة ومقالات الفلسفة وتلك الدروس التي كان أستاذنا يلقيها علينا. كنت أعيد نسخها استعدادا لأن أكون أستاذ فلسفة وأن أكون فيلسوفا فيما بعد، ولكني لم أكن فيلسوفا بما يكفي. كما اليوم سنة 92
استدعتني الجزائر وسلمتني جائزة المغرب العربية الكبرى للشعر. تعجب كيف أحصل أنا المبتدئ على جائزة كبرى مثل هذه، جائزة تحمل اسم شاعر كبير المفتي زكريا. أثناء الحفل كان لابد من أن ألقي كلمة، فقلت هل أنا شاعر بما يكفي لألقي كلمة؟ لم أكن آنذاك شاعرا بما يكفي، وما زلت إلى اليوم وسأسأل هذا السؤال مرة أخرى، هل أنا كاتب بما يكفي لأقول لكم كما يقول درويش ما أقول لكم؟ ما زلت أشك إلى اليوم، هل أنا كاتب فعلا؟ هل أنا شاعر فعلا؟ هل أصدق هذه الكذبة الكبيرة التي تشاع حولي بأني شاعر كبير وروائي كبير؟ سنة 1999 حصلت على جائزة أحسن رواية تونسية الكمار الذهبي عن رواية حارس الملائكة، تحولت فيما بعد إلى مسرحية كبرى. وسنة 2006 حصلت على نفس الجائزة رواية أحسن رواية تونسية الكمار الذهبي عن رواية حورية. فأنا الكاتب الوحيد في تونس الذي حصل على الجائزة مرتين، وقد قدموا هذا الاستثناء و يعني أخجلوني بفضلهم زملائي الأساتذة ولجنة التحكيم. إذن نسيت أن أذكر عمي، أو هو عم والدي. عم والدي كان شاعرا غناء وكان كفيفا، كان يؤخذ إلى الأعراس يغني من شعره، لا يغني أغاني الآخرين، هو يغني الشعر. يعني نحن نقول قوال أو جوال جوال، فيسأل من اسم العريس واسم العروس ويمدحهما مدحا. فكان أبي يقول لي اذهب إلى دوار مثلا مختار وعد بعمل. كنت أذهب قبل الوقت بكثير لأستمع إلى عمي وهو ينشد هذا الشعر، وكنت أحفظ. مثال أقول لكم مقطعا مثلا: شلع شا حبك في كنيني ولع، قطع قسم حسن كبتي في ماء، أو غيره. مثلا في كل عائلة وما يميز تلك العائلة، تاريخها، أمجادها، فخرها، الشيء الذي تفخر به. كان عمي يسأل عنها قبل الذهاب وهو يعرف بعضها، وكان يقول شعر في ذاك العريس وفي تلك العائلة، وكان يأخذ مال مقابل ذلك. كان ذلك هو دخله الوحيد. فأنا أنتمي لهذه العائلة التي كنا نبيع الشعر ولا نباع الشعر، بالعكس الشعر يشترى بأغلى الأثمان. الشعر اشتري وقدمت مقابل الشعر بردة النبي صلى الله عليه وسلم، وهل ثمة أغلى من هذه البردة؟ وهل حصل شاعر على ثمن لقصيدة أغلى مما حصل عليه حسن الثاني رضي الله عنه؟ طبعا لا. فنشرت سنة 90 كتابي الأول اسمه قلق شعر، ثم نشرت كتابا آخر شعريا أيضا اسمه قصائد النمل. وحكاية قصائد النمل هذه عنوان فيها حكاية. كنت أدرس في باريس، ثم لما عدت إلى بيتي الصغير كنت أكتري بيتا صغيرا في الطابق الثالث،
في تونس العاصمة، أغلقته بالمفتاح وذهبت أدرس في فرنسا، وبقي البيت مغلقا. حينما عدت إلى تونس وفتحت الباب وجدت أن النملة قد غزا بيتي كله أسود، وخفت خوفا شديدا، وقد تلبست بي الكوابيس. كنت أرى النملة يأكلني أكلا لمدة أسابيع. فحينما أزلت، طبعا نظفت البيت ودهنا جدا، حينما أزلت هذا الكتاب سميته قصائد النمل، وعلى الغلاف طبعا قطعة من جدار بيتنا وليس بيتنا المتهدم، لأن بيتنا يعني بيت متواضع. هذا بيت عائلتي الأول. هذا قصائد النمل. ثم أصدرت كتابا شعريا آخر سميته بعرائس الله، وفي هذا الكتاب بمناسبة هذا الكتاب منحت جائزة اتحاد الكتاب التونسيين سنة يوم زواجي. يوم زواجي، لأن كانت كل الأموال التي كانت هي 800 دينار. 800 دينار يتزوج، لم يكن لي أحد يساعدني في هذا الزواج. 800 دولار تقريبا ولا أقل؟ 800 لا تصل تقريبا 800 دولار، ليس الآن 400 دولار يعني. لأن العملة التونسية بدأت تنحدر كثيرا، مثل قريتي التي كانت ولاية عهد الرومان، اليوم أصبحت قرية صغيرة فيها 4 منازل وشارع وكلبان ينبحان طول الوقت. فهاتفني رئيس اتحاد الكتاب المرحوم الكاتب الذي تعرفونه، قد كان ضيفا عليكم في المملكة العربية السعودية، الأديب محمد العروسي. كان هذا رئيس اتحاد الكتاب التونسيين. هاتفني وقال لي: ألو؟ قلت نعم. قال: حافظ معي؟ قلت نعم. كان يتكلم معي. قال لي: لقد منحناك جائزة اتحاد الكتاب التونسيين عن الكتابة الشعرية، فأتي يوم 8 جويلية يوليو لتتسلمها في الساعة 4. سنقيم حفلا بهذه المناسبة. أتركك إلى اللقاء. بين قوسين، هذا الرجل له فضل كبير علي، لن أنساه. ذات يوم ذهبت إلى اتحاد الكتاب التونسي للمرة الأولى، المرة الثانية، لأن المرة الأولى بقيت خارج المكتب أستمع من النافذة للشعراء الذين كانوا يقرؤون، كانوا شعراء كبار، وأنا كنت يعني شابا زميلا. المرة الثانية دخلت، تسللت وجلست في الركن أستمع إلى ما يقال. ثم وجدت أن الشعر الذي يقال ليس أفضل مما أكتب سرا. فقلت للمدير الجلسة: لو سمحت، عندي قصيدة أريد أن أقرأها مثل ما قرأ على سبيل الشعر. قال لي: لا، بهذه العبارة الدارجة لن يتحسن إلا إذا نعم أكبر قليلا ثم أقرأ عنه. فقال المرحوم محمد السموتي: لا، سيقرأ. وكان رئيسا لاتحاد الكتاب التونسيين، وكأول رئيس، وهو مؤسس اتحاد الكتاب التونسيين مع محمد مزاري الذي كان وزيرا الأول زمن حكم الوزير. فلما سمعت أن رئيس اتحاد الكتاب التونسيين قال فليقرأ، نهضت من مكاني وذهبت إلى شبه المناسبة، ليس تلك المناسبة لكن في مواجهة الجماعة، وقرأت قصيدة أعجبت محمد الرسمي. فقال لي: تعال معي، تعال. قال لي: هل تكتب شعرا منذ مدة؟ هل لك قصائد؟ قلت نعم. قال لي: إلي بما تقريبا يؤلف مجموعة شعرية. فأتيت له بكل كتاباتي،
البعض مكتوب على تلك الأوراق التي توضع فوقها الفناجين والكؤوس، قصائد. قال لي ما هذا؟ قلت له هذه قصائد. قال يا ابني نظفها اكتبها. فكانت أول مرة أنسخ فيها شعر. كنت أنسخ كتابك الآخرين، فقلت لنفسي ها أنت تنسخ أدب. اسمحوا لي أن أقدم لكم مقطعا من قصيدتي حتى تتعرفوا على هذا الشخص البسيط الذي يقف أمامكم وهو غير مثقف. بعد كل هذه السنوات أنه يسعى إلى أن يكون كاتبا يرضى الناس على ما يكتب. سأقرأ لكم مقطع من قصيدة فراشة يوسف، وأعني النبي يوسف عليه السلام، وهي تحمل نفس العنوان فراشة يوسف. بعد ذلك كان تجاوز. لا شأن للباب الموارب بالخطى، تقتادني في الليل نحو الجب، أجنحتي تفرفت في الهواء، وإخوتي يتقاسمون الريش، أكبرهم يموء كقطة حبلى، وأصغرهم يهدهده الظلام. وكان يمكن أن أطير إلى سقوف الجار كي لا يستفيق أبي، ولكني حبوت أمامهم وتركتهم يفتون أمري. كان يمكن أن أصير ظلالهم وأشير للقمر الصديق بأن تخبأ. كان يمكنني الكلام. فراشة امتلأت بريح الحب ترقص في الضياء، وأخوتي تعوي سلاسلهم على كتفي، وبيتي يلطم الخدين. هل ضاعت قناديل السقيفة حين قبلني هواء البئر؟ هل ضاعت قناديلي؟ رأيت عناكب الماء الرشيقة هيأت لي بيتها، فخجلت من شكلي، خجلت. رأيت أفعى طوقت جسدي، فلم تلمس صخور البئر أقدامي، ولم تبتل أجنحتي. أهدتني وطويت الطريقة سمعها، فسمعت ضحكة إخوتي، وسمعت قلب أبي يناديني. سمعت سقوط دمعته على صدر القميص، وخطفة العينين ترثيني. فراشة امتلأت بريح الحب أحرقها السواد فلونت أفقي. رأيت الذئب ينزل غابة الأسماء. مت فجاءة وبعثت من بئر الخديعة نحو رسمي. كنت أحلم يا أبي، لم يتخذني إخوتي سببا، ولم أنزع قميصي كي تلطخه الدماء، ولم أغادر بيتنا الشرقي، لم أرتع ولم ألعب. أنا سافرت في أرض الخرافة طامعا في الحب. كانت مصر نائمة فكنت ملاكها، ومؤولا أحلامها أغويت من أغويت، فانسكبت كنوز الأرض في أختامها. كانت مصر نائمة فكنت ملاكها، ومؤولا أحلامها أغويت من أغويت، فانسكبت كنوز الأرض في أختامها. ألفيت اسمي غابة
الذئب بعضي لم يزل والموت سجاني ألاطفه فيعبس كلما قلت انتظرني هالني لون الأزل. سافرت وحدي يا أبي، البرق أهداني يدا والنجم أهداني يدا والريح نعليها. خبرت الغيب أقرأ خافي الأخبار في لوح الجنان، وأزرع الأسماء فاكهة وأرسم في المخازن وجهك الدام. الذئب بعضي يا أبي، أبكي فيعود أملأ الأقداح للندمان يملأني حبورا. أزرع الكلمات في حقلي فيسقيها وأحصدها بأجنحتي فيجمعها ويحصيها. فراشتي التي امتلأت بريح الحب قبلها التراب فأنبتت عنبا وموسيقى. خموري من كروم الضوء أعصرها وفخار الدوارق من غنائي. إخوتي قتلوا الذئاب جميعها لما رموني البئر، لكني جعلت دماءها تغدو دمائي. سافرت وحدي يا أبي، قال العزيز تكون لي ولدا، وقالت زوجه مرحبا، ولكني رأيت الضوء في يدها فقبلت الصباح. رأيت فاكهة تدلت من حدائقها ونامت في يدي امتنعت يدي، لكن أثوابي رمتني نحوها جرحا فداوت بالجراحات الجراحة. أنا الذي فتحت أشجاري على جاراتها فقطفنني وقطعنا أغصان الغواية حينما أبصرنني. لم أحتمل لغة القديمة يا أبي، أطلقت أصواتي تهش نهودهن. سمعت موسيقى البسيطة في البعيد. فراشتي انبعثت من الأعماق ترقص الأهرام. يرقص إخوتي، يرقص الذئب القتيل، قميصي المقدود يرقص الأهل السكارى، يرقص البلد المحنط، يرقص الفرعون، ترقص زوجة الفرعون. أفعل سقف الجار، باب البيت، ظل دويبة تسعى، ظلام الكون يرقص في دمي وأنا أحاول أن أطير في الهواء فراشتي. شكرا.